بدونك هذه الحياة فراغ، بدونك هذه الحياة فراغ، ووحدك من يستحق الحياة. فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سلام البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم، نرحب بكم وحده بوحده وين ما كنتوا داخل او خارج الوطن في قناة باربي كيوتي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Alors حبيباتي، طليت عليكم هكا بهاد la vidéo الصغيرة، شريت فيها مشتريات وقلت نشاركهم حبيباتي. على بالي بلي نحبو كامل حنا نسا الماعن، surtout كي تكون هكا la rentrée نحبو نشرو des chopes جدد، des bols جدد، هكا نبداو بهم العام تاعنا. Alors انا خرجت شريت شحال من حاجة وجيت هنا نشاركها معاكم. يعني هاد المشتريات شريتهم كامل في الدويره. شوفوا، شريت هاد les chopes، شريتهم normalement 18 mille للواحد ولا 20 mille، الله اعلم، نسيت شحال شريتهم. المهم شوفوا شحال شابين، شريت منهم 7، قلت كان يتكسر لي واحد يقعد لي هكا تزينه تاع 6. عجبوني، فيهم غير شوية تاع ال rose، جايين بيوضه وفيهم شوية تاع ال rose. شريت تاني هاد les thermos صغيورين، شوفوا اللي ما يدوش كامل بلاصة. انا عندي les thermos يا البنات، mais هادو شريتهم قلت كي نخرج هكذا ندي قهوة معايا، ولا نخرج بالجمعة ولا نخرج بناتي، نحب ندي هكا قهوة وحليب معايا، و même temps ما يدوليش بلاصة، ومليح تقدروا تستعملوهم في الدار تانيك. وشريت تانيك هاد les deux assiettes، شوفوا هاد la matière والله ما على بالي واسمها، المهم ماشي بلاستيك وماشي زجاج، ما باليش نسيتها، شغل جايين كي الجاموس، والله ما على بالي، اللي تعرفها تكتب لنا في les commentaires. وشريت هاد السنيوه الصغيرة هذه تاعي، شريتها لروحي نقلش بها روحي، جاي هكا في ال rose، شريتها 25 mille هذه، شفيت شحال شريتها، شريتها 25 mille عفوا. وهادوك les assiettes المدورين normalement 15 mille، 15 mille للوحدة. وهنا جيت نوري لكم، شوفوا يا البنات، انا هاد les assiettes الكبار عندي منهم 6، شريت 4 من بعد زدت شريت زوج، بزاف هايلين يا البنات. يعني في الحفلة تاع بنتي لقيتهم عمرتهم ب les gâteaux، ومن بعد لقيت واحد الحانوت كان راح يغلق في الدويره، دوكا راهو غلق، على بالي بلي ما تلقاوش، mais لقيت عنده هاد، كان يسولدي في هاد les assiettes الصغيورين، يعني كيما هما برك في الحجم صغير، لقيتهم 50,000 للستة، خطفت زوج يا البنات. يجوني ضياف ولا كنت عارفوا رمضان، تحطوا فيهم قلب اللوز، تحطوا فيهم يعني واش حبيتو. المهم شريت 12، كي نديرو حفلة كبيرة نستعملو les assiettes jetables، mais كي تكون هكا ضياف يجيوك عيب تحطي للضيف حاجة jetable، alors هذيك تاع الزجاج و présentable وتشد ولا غير هايلين. يعني عن تجربه، انا عندي الكبار منهم، غسلي وكما يقول لك وسربي فيهم. وشريت هذا، يا يما يا يما شحال هبلت عليه، هذا شريته 380، خلاولي 360. هذا شريته الفوق كامل، الحانوت الاولاني كامل، في الطريق تاع l'agence. شوفوا شحال الشباب، مع قهوة حليب مع الصباح في الشتيوة، واش نحكي لكم، مع chope هكا شباب. يعني la couleur تاعو عجبتني، حسيتها تاع الصالون ديالي، بزاف شابه. يعني انا شريته ليا صراحة، و même temps هكا نقدر نسربي فيه للضياف. bon ما فيهش les assiettes، بصح شباب شباب بزاف شباب عجبني. وانتم قولوا لي في les commentaires اللي عجبكم. يعني انا مالفه نشوف هاد الموديل في ال rose، بصح عجبتني هاد la couleur، شوفوا بزاف شابه، ويعني ما شتاش بزاف، يعني ماشي مطلصه بزاف، انا ما نحبش حاجة مطلصه بزاف. voilà، زدت لقيت هادوما، هادو شريتهم في الطريق تاع الباسان، تما كاين الحوانت بزاف تاع الماعن، شريتهم قل 120 ولا. شوفوا شحال شابين، باش نديرو سهرة رومانسية، نتقلشو شوية في الشتيوة. شريت منهم 6 حبيباتي، شوفوا شحال شابين، هبلت عليهم، جايين simples هكذا وصحاح، يعني solides. انا كي تمسوا الكاس تلقاوه شغل كي تخبطوا فيه تحسوا بلي هاد الكاس الا راهو solide ولا راهو ليك يعني fragile تمتم يتكسر. وزدت شريت معاهم هاد service تانيك تاع الكيسان بالطاس تاعو، كنت شاركته معاكم في الفيديو تاع المولود وقلت نزيد نشاركه معاكم في المشتريات. شوفوا شحال الشباب، ال rose تاعو قتلني قتلني هبلني يا البنات. bon هو فيه 6 تاع كيسان، بصح انا وريت لكم غير 4. و même هاد ال rose تاعو، عفوا، انا سقسيت هذاك اللي يبيع، قلت له est-ce que هذه صبيغه ولا؟ قال لي لا لا، ماشي صبيغه، parce que كاين واحد الموديل انا عندي شابين، ومن بعد كي غسلتهم طارت كاع هذيك الصبيغه ولاو transparents simples، mais هادو ما كي غسلتهم صح شغل هذاك الزجاج هو ملون في الداخل، فيه اللون ال rose هكا، هبلت عليه. يعني البنات، تعرفوني نموت على ال rose، يعني هاد الخطرة رحت ملهوفة على ال rose، تقول jamais شريت ال rose. راجلي قال لي بك اني خايفة انايا من ال rose تاعك، قال لي الهبال تاع ال rose تاعك ما عندوش حدود. شوفوا، شريت هاد زوج سنيوات، شحال هايلين. هذيك سنيوه ال carré كانت عندي وراحت لي، وشريت هذيك المستطيله. تاني كنوري لكم هذا، شحال هايل يا البنات. ده spécial تاع la plaque تاع الفورنو، يعني تحكي به في البلايص اللي ما تلحقيش ليهم بالحبل، وفيه واحد العفسة هكذا، يعني في الكوانات الصغيورين تاع الفورنو باش تنقيوه très très bien. شريتو 25 mille. كيف كيف الطريق هذيك تاع ال bassin، هادي شيتا اللي راكم تشوفوا فيها doré بزاف يابسة يا البنات، والاخرى شوية طريه، يعني باش تحكي بها. وشريت هادو اللي تلصقيهم في الحيط وتعلقي فيهم، يعني والله ما على بالي واش راح ندير بيهم ولا وين نلصقهم ولا واش نعلق فيهم، mais انا عجبوني كي شفتهم في ال rose ومكتوبين فيهم love، ما قدرتش نقاومهم، شريتهم 30 mille. بصح الحانوت والله غير نسيت يا البنات. المهم قلت لكم درت كاع دويره، بديتها من الحبطه تاع l'agence ونمشي نمشي نمشي، دورتها كامل. شوفوا هذا تانيك، شوفوا انا شريته قلت نحطو مور الباب تاع الكوزينه. الحاجة اللي عجبتني فيه في هادو النقاطي تاع ال rose على حساب كوزينتي، قلت نعلق فيه طابليه تاع الشغل، نعلق فيه هذاك ال sachet تاع ساشيات، المهم حاجات نعلقهم نحطهم في الكوزينة باش كي ندخل نلقاها هكا على اليد. voilà واش شريت تانيك، واش شريت؟ شريت هذه تاع la crème. قال لي راجلي هيا خي خلاص الصيف، واش راح ديري بها؟ وانا عندي شحال وانا نحوس عليها، بصح في ال rose كنت نلقى les couleurs واحد اخرين، بصح ما لقيتهاش هكذا في ال rose. كي شفتها رحت نجري شريتها 50,000. قلت لكم هبلت عليها. راجلي قال لي خلاص الصيف، واش راح ديري بها؟ العام الجاي وشريها. قلت له العام الجاي كان ما نلقاهاش. يعني ما ديروش بها غير la crème، يعني فيها بزاف حاجات استعمالات. شريت هاد الطاسه تانيك عجبتني في ال rose. شريت تانيك واسمها هذه الصفاية، عفوا، صفاية في ال rose. ثانيك شريت هذيك الجرارة وريتها لكم ذاك النهار في ال rose. وشريت تانيك بالون كيف كيف و balai في ال rose. انا عندي balai بصح قريب يتخسر لي، alors كي لقيت هدايا قلت له نشريه. Voilà هادو هما المشتريات تاعي حبيباتي. شوفوا قلت لكم لقيت واحد الحانوت كان يصولدي، شريت عليه هادوك les assiettes الكحوله، وشريت عليه واحد ال tapis كان حسبوه لي 100,000، تاع الكوزينه. انا عندي tapis تاع الكوزينة ولا غير هايل، ملي شريته نغسلو في الماشينه وننشرو ونعاود نفرشو، يعني ما تخسر ما والو. بصح الانسان يحب يبدل، انا كل ما نبدل، يعني تشري كاس في الكوزينة، تشري bol هكا تاع الحليب تشربي فيه يطلع لك ال moral. صراحة يا البنات la routine la routine، ودائما تشوفي couleur وحده تكرهي منها. Alors شريته، شوفوا شحال شباب يا البنات، هبلت عليه. قلت لكم كان يصولدي فيه، حسبوه لي 100,000، مت بالفرحه كي شفتو هكا ب les cupcakes كان قعدوا له زوج الاخرين. يعني هاد الحانوت كي وليت ليه لقيتو غلق يا البنات، au moins وريته لكم، ما نبخلكمش راكو تعرفوني. قلت لكم كي شفتو هكا ب les cupcakes ولا couleur على حسب الكوزينة تاعي مت عليه. وزدت حتى شوفوا هو فيه 3 pièces، وزدت حتى لقيت هكا واحد ال paquet تاع شغل les tapis هكا صغار حاشاكم اللي حطوهم عند الباب، زدت لقيت واحد فوتوكوبي كيما هو هكا صغير، زدت شريته 20 mille ودرت لهم هكا، ومن بعد نفرشهم ونوريهم لكم حبيباتي. ان شاء الله كي نسيق الكوزينة ونفرشهم راني نصور لكم ونشارككم مع ميراتي. Voilà هادو هما المشتريات تاوعي البنات. والله غير فرحت بيهم بزاف وطلع لي ال moral. نصور لهم، شوفوا مع صوتي راني باينة بلي ميته بالنعاس. من بعيد كيفاش يبان. قلت نصور لهم العميرات باش نحط لهم فيديو غدوه ان شاء الله. عبالي بلي تحبوا تشوفوني، تحبوا روتيناتي، تحبوا مشترياتي. ان شاء الله لا كتب ربي هاد الخطرة نولي ليكم بقوة. Surtout les routines مع الدخلة تاع المسيد حلوين يجو نحبهم. ممكن ننظم كامل هاد المشتريات، راني راح نشارككم وين حطيتهم، كيفاه ستيكيتهم، كيفاه سقمتهم، كيفاش نستعملهم. انا نقول لكم حبيباتي لحقنا la fin تاع la vidéo، ما تنساونيش بال j'aime، commentaire شباب، والفنيانات تاوعي ما تنساوش القلوبه، كثروا لنا القلوبه. نقول لكم الى اللقاء. بدونك هذه الحياة فراغ، بدونك هذه الحياة فراغ، ووحدك من يستحق الحياة. فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سريت بروحي فيا سعد روحي، وكان هواك بدوني أنا. على كل شيء رأيت وجودك حتى على بسمات الشفاء. وفي الماء لما أردت الشراب، وفي الزهر لما تنام شذا، وفي الشمس حين أضاءت جمالا، وفي البدر حين أنار دجا، وفي الروض حين تفتح ثغرا، وماس النظير به والمياه، وغردت الطير تغريد حب، وراحت تغني أغاني الحياة. رأيتك نورا مبينا أزاح الحجاب.